اول مره سافرت فيها لدهب كنت جاي اقضي اجازه عاديه خالص ملهاش اي علاقه بالدايفنج، ما فكرتش في الدايفنج ومعرفش اي حاجه عنه. وفي يوم وانا ماشي لقيت ناس كتيره قوي بتغطس. الناس اللي جت دهب اكيد شافت الموضوع ده، ناس كتيره نازله الميه وناس خارجه من الميه وناس بتحضر المعدات، والفضول دفعني ان انا اسال ايه ده وبيعملوا ايه وممكن اجرب ولا لا. جمعت شويه معلومات عن الموضوع وقررت ان انا اخوض التجربه، وكانت هي التجربه. التجربه دي بالنسبه لي كانت حاجه فريده من نوعها وغيرت مسار حياتي خالص. انا لحد دلوقتي فاكر اول نفس تحت الميه، الاحساس بتاعه كان عامل ازاي، فاكر شكل الشعب والشعب المرجانيه والاسماك ولون الميه تحت وحاله السكون والهدوء اللي انا كنت فيها. تقريبا انا كنت نسيت كل حاجه، نسيت كل المشاكل وعايش في اللحظه دي اللي هي الوقت بتاع الدايفنج. وعشان كده هي المره دي هي اللي غيرت مسار حياتي، وقررت ان انا اسيب الشغل بتاعي واجي اشتغل في الدايفنج. ازيكم، انا احمد فاضل، بشتغل مدرب غطس، سكوبا دايف انستراكتور، وحابب اشارك معاكم تجربتي في الغطس. حابب اتكلم عن كل حاجه ليها علاقه بالدايفنج، سواء الشعاب المرجانيه، الاسماك والبيهيفير بتاعتها او السلوك بتاع الاسماك، المعدات، الدايف سايتس كمان. احنا عندنا هنا في مصر مجموعه من الدايف سايتس هي معروفه على مستوى العالم وبيجي لها ناس من كل حته في الدنيا. هتكلم ان شاء الله عنها كلها، وغالبا هبدا بدهب لان انا هنا في دهب. وبما ان اول غطسه ليا هي اللي وصلتني للي انا فيه ده، فانا حابب برضو ان اول فيديو يكون عن اول تجربه غوص او اول تجربه دايفنج ليك. ايه الحاجات المهم نركز عليها عشان التجربه دي نقدر نستمتع بيها؟ هما 3 حاجات اساسيين او 3 حاجات مهمه. لو انت ركزت عليهم في اول تجربه الموضوع هيبقى سهل جدا ومش هتنساه طول عمرك. اول حاجه الضغط، تاني حاجه الريجليتور او المنظم اللي احنا بنتنفس منه، وتالت حاجه الماسك اللي احنا بنشوف من خلاله. خلينا نتكلم عنهم واحده واحده. اول حاجه الضغط. احنا كل ما بننزل لتحت الضغط بيزيد. الضغط ده بيأثر على الفراغات اللي موجوده في جسمنا. الفراغات دي موجوده فين؟ موجوده في الرئه، وموجوده في الجيوب الانفيه والاذن، وموجوده في الفراغ اللي بيكون ما بين الوش بتاعي والماسك. الفراغ ده في فراغ ما بين الوش والماسك برضو الضغط بيأثر عليه. طيب انا ممكن اتعامل ازاي مع الضغط ده؟ اول حاجه الرئه طول ما انت بتتنفس فالرئه في امان. فاول واهم قاعده عندي في الغطس ان انا ما بكتمش نفسي ابدا، انا طول الوقت بتنفس، والتنفس بيبقى من الفم، انهيل واكسيل. فدي اول حاجه الرئه، كل اللي مطلوب منك انك تتنفس طول الوقت بتتنفس. طيب الحاجه الثانيه او الفراغ اللي بيبقى في الجيوب الانفيه والاذن، وده بعمل له حاجه اسمها المعادله او الايكولايزيشن. بعملها ازاي؟ باخد نفس وبقفل الانف وبنفخ الهواء من مناخيري وانا قافل، فالهواء ما بيخرجش، الهواء بيتكتم جوه. فانا باخد نفس، بقفل وبنفخ. المفروض لو جربتها دلوقتي هتحس بيها في ودانك، هتحس بزي بوب كده في ودانك، هتحس في حاجه في ودانك. هو ده نفس اللي بيحصل تحت الميه. فاحنا محتاجين برضو قبل ما بننزل الميه بتجرب المعادله دي عشان نتاكد ان هي شغاله. لو جربتها بره الميه واشتغلت هتشتغل معاك في الميه. طيب في طريقه تانية للمعادله ولكن ما بتشتغلش مع كل الناس. الطريقه دي انا ببلع ريقي وبحرك الفك، بس دي مش اكيد هتشتغل. اللي اكيد هتشتغل اللي هي دي. طيب بالنسبه للماسك انا ببقى لابسه، ففي حد يقول لي طب انا هعمل المعادله ازاي او همسك مناخيري ازاي؟ فالماسك بيبقى سيليكون، فانت تقدر تمسك مناخيرك عادي مفيش فيها مشكله. طيب عايز ازود شويه في موضوع الاذن والجيوب الانفيه دي. في الاول بيبقى في احساس بالضغط، يعني في حد بيقول لي طب انا هعمل المعادله لما احس بالضغط. طب ايه الضغط ده؟ انا هحس بايه؟ انت هتحس بحاجه غريبه في ودانك، يعني مش احساس مؤلم ومش هتتعب ومش يعني احساس غريب بس.
اول ما بحس بالاحساس ده ببدا اعمل المعادله. في ناس اول ما بتحس الاحساس ده بما انه مش متعب ومش مسبب لهم اي مشكله فما بيعملش المعادله وبيكمل عادي بيكمل عادي. هو في الاول بيبقى احساس غريب وبعد كده بيتحول لألم. لو انا ما عملتش المعادله بيتحول لألم، فالشخص هيلاقي ودانه هتوجعه فهيفتكر يبدا يعمل المعادله، فالمعادله مش هتشتغل. ليه؟ لان هو عملها متاخر. المفروض المعادله بعملها اول ما بحس بضغط في وداني مش لما بحس بالألم. في حاله ان انا حسيت بالألم فانا بضطر ان انا اطلع تاني شويه عشان الضغط يقل. بس احنا مش مضطرين نعمل ده، يعني مش مضطرين ان احنا نفضل نطلع وننزل نطلع وننزل، لا. انت اول ما حسيت باي ضغط في ودانك، اي احساس غريب في ودانك، بتبدا تعمل المعادله دي. وده بالنسبه للاذن والجيوب الانفيه. ثالث فراغ بيبقى موجود معانا الفراغ اللي بيبقى ما بين الوش وما بين الماسك. الضغط احيانا بيأثر على الفراغ ده بانه بيعمل سكويز للماسك، يعني هتلاقي الماسك بيقرب او بيتضغط على وشك. في الحاله دي انت بتعمل ايه؟ بتنفخ بس هواء من مناخيرك. بنفخ هواء ابعد الماسك عن وشي، ودي ما بتحصلش كتير بس احنا بنقولها في حاله ان هي حصلت يعني تبقى عارف هتتعامل معاها ازاي. دي اول معلومه هتكلم عنها في الفيديو ده، عن اللي هو الضغط وبيأثر على ايه. بيأثر على الفراغات اللي موجوده في جسمنا. الرئه محتاجين ان احنا نتنفس باستمرار، الجيوب الانفيه والاذن محتاجين نعمل المعادله، والفراغ اللي ما بين وشي والماسك لو حصلت ان انا بحتاج بنفخ بس من مناخيري عشان ابعد الماسك عن وشي. كده ده الفيديو بتاع النهارده خلص. ان شاء الله الفيديو الجاي هتكلم عن الريجليتور او المنظم، وهتكلم عن الماسك عشان اغطي الثلاث حاجات اللي احنا لو عملناهم هنقدر نستمتع باول تجربه دايفنج لنا. شكرا، ولو ليكوا اي اسئله او استفسارات اقتراحات او اي حاجه حابين تقولها ممكن تسيبوها في الكومنت. شكرا.